عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة رقم 348 من برنامجكم لحظات قرآنية، وهي الحلقة الأخيرة في موضوع الطعام وصلة الطعام بلا إله إلا الله. هم الأنبياء، هم الأنبياء وهم صفوة البشر، وهم أكثر الناس تعرضا لأن يقدسوا ولأن يعبدوا رغم أنوفهم. من أجل هذا يأتي موضوع الطعام في إشارة إليهم، لأنهم إذا كانوا محتاجين إلى الطعام، إلى الحصول على الطعام وإلى مضغ الطعام وإلى هضم الطعام وإلى إخراج الطعام، إذا ده أكبر دليل على البشرية. زيهم زيك بالظبط. يعني إذا كنت أنت لا مؤاخذة وتخش دورة المية وتتبرز أو يطلع منك ريح، سواء كان بصوت أو بدون صوت، أو بيجي لك إسهال أو بيجي لك إمساك، ده اللي كان بيحدث للنبي محمد وللنبي عيسى والنبي موسى والنبي إبراهيم ولكل الأنبياء. إذا هم يشاركونك في موضوع الطعام. من أجل هذا يأتي موضوع الطعام بالذات في موضوع الأنبياء لكي يؤكد على هذه الحقيقة أنه لا تقديس للأنبياء. يقول سبحانه وتعالى في سورة الأنبياء الآية 7 والآية 8: وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. يعني هم كانوا جسد وكانوا يأكلوا الطعام، وما كانوا خالدين يعني كانوا يموتوا. إذا الموت والجسد وهذا الجسد يتغذى من الطعام، ده صفة كل الأنبياء. ومعنى الجسد يتغذى من الطعام، معناها ان الجسد انت بتاكل من هنا، الاكل بيتحول الى طاقه، والى يعني البروتينات تتحول الى بناء الخلايا الى اخره. وبعدين طبعا لابد من التمثيل الغذائي، ولا بد من كذا، ولا بد من الاخراج بول وغائط. وتخيل نفسك بقى وانت يعني تدخل المرحاض او دورة المية يعني، ويحدث لك كذا وكذا. هو نفسه ما كان يحدث للأنبياء. طبعا ما كانش فيه يمكن هناك دورة المياه اللي موجودة في عصرنا إلى آخره، لكنه نفس الجسد المحتاج إلى الطعام لكي ينمو ولكي يستمر، ونفس الجسد الذي يحتاج إلى إخراج الطعام وإخراج الماء إلى آخره. الجماعة القرشيين كانوا بيتندروا على النبي، كانوا عايزين أن يكون ملك، او يعني عايزين في صفات غير موجوده فيهم. فقالوا كانوا بيتريقوا على النبي وقالوا: ما لهذا الرسول ياكل الطعام ويمشي في الاسواق، لولا انزل ملك فيكون معه نذيرا او يلقى عليه كنز او تكون جنات اكل منها الى اخر الايات. ما لهذا الرسول ياكل الطعام ويمشي في الاسواق. كان عليه السلام راجل بتاجر شأن معظم بتوع القرشيين، وكان بيروح السوق وبيشتري وبيبيع وبياكل وهو ماشي زي اي واحد عادي. يعني تخيل بقى لو ربنا بعت النبي، واحنا قلنا الكلام ده قبل كده يعني، ومشي وراح ياكل في المطعم ومعاه سندوتش، هيقول له: لا لا لا، انت مالي هذا الرسول ياكل الطعام ويمشي في الاسواق. لكن موضوع اكل الطعام بالذات هو دليل البشريه. من اجل هذا هم خدوها حجه عليه: اذا كنت انت جاي من عند ربنا، ما ربنا سابك تاكل طعام ليه؟ هو مش فاهمين ان هو يعني كان الناس عجبا اوحينا الى رجل منهم، واحد زيكم. يعني كل ما يعني ربنا سبحانه وتعالى يقول: انما انا بشر مثلكم يوحى الي. المهم ان هنا موضوع الطعام هو موضوع في اثبات بشريه الانبياء. ومن اجل هذا الرد عليهم في الايه 20 من نفس السوره، سوره البقره، يقول سبحانه وتعالى: وما ارسلنا قبلك من المرسلين الا انهم لا ياكلون الطعام ويمشون في الاسواق. يعني كل المرسلين كانوا نفس الحكايه، بيمشوا في الاسواق وبياكلوا الطعام، وبعد ما ياكلوا الطعام يروح ياخد له في ناحيه كده بعيد ويخرج هذا الطعام والبغول والغات الى اخره زي اي واحد. القضيه المشهوره بقى اللي هم الناس اللي هم بيعبدوا المسيح وبيعبدوا المسيح، الله سبحانه وتعالى رد عليهم بنفس الطريقه، قال: ما المسيح ابن مريم الا رسول قد خلت من قبله الرسل وامه صديقه كانا ياكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أن يؤفكون. يعني يخدعون، يعني من الإفك، إن هو ينطلع عليهم الإفك والكذب. يعني قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم، الآية 75 و 76 من سورة المائدة. لكن المهم هنا بقى: أمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
يعني السيدة مرة كانت تاكل الطعام وتروح دورة المية ويطلع منها ريح ويطلع منها براز ويطلع منها بول، والمسيح عليه السلام كان يأكل الطعام وكان يطلع منه ريح وكان يطلع منه بول إلى آخره، وبراز إلى آخره، زيك زيهم بالضبط. فإزاي أنت تتخذهم آلهة؟ من هنا تأتي قضية إطعام الأنبياء من ضمن القضايا الأساس التي تدخل في سياق أنه لا إله إلا الله، فالله جل وعلا هو الذي يطعم ولا يطعم. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.